الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا حليم يا عليم يا قدير يا كريم يا مقيم يا عليم سبحانك لا إله إلا أنت الغفور صلنا من النار يا رب يا سيد السادة يا مجد بعجاء ربنا عبد ربنا ولحسنك يا عدل البركات يا غافر الخطيئة يا سميع الصلاة يا مطيع المسؤول يا قبل التوبة يا علم الخطيئة يا دافع البلية سبحانك لا إله إلا أنت الرسول صلنا من النار يا رب يا خير الغافرين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الفاتحين يا خير الذاكرين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير المحسنين يا خير المحسنين يا خير الرازقين سبحانك اللهم لا إله إلا أنت الغوث صلنا من النار يا رب يا من له العنزة والجلال يا من له القدرة والكمال يا من هو الكبير المتعال يا من هو الشديد المحال يا منسي أصحاب السجال يا من هو عنده حسن الثواب يا من عنده الخيرات سبحانك لا إله إلا أنت الغوث صلنا من النار يا رب وأسألك باسمك يا حنان يا منان يا جليل يا برهان يا سلطان يا غفران سبحانك لا إله إلا أنت الغوث صلنا من النار يا رب يا من طبق كل شيء يا عظمتي يا من قضى كل شيء هيبري يا من دل كل شيء عسل يا من أنقذ كل شيء خشيتي يا من تعصم بالجبل مخاضري يا من قام السماء والأرض من أمره يا من استقر كل شيء بإذنه يا من لا يهتدي له أهل مملكته يا من لا شريك له في الملك يا من لا والد ولا ولد له سبحانك اللهم لا إله إلا أنت الغوث لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم خلصنا من النار يا الله خلصنا من النار يا الله خلصنا من النار يا الله يا رب يا غفر الخطايا يا كسب البلايا يا مجد العطايا يا مجد الهدايا يا من تركنا يا باس البرايا يا ذهب الغدايا عن الخطايا سبحانك لا إله إلا أنت الرسول خلصنا من النار يا رب يا ذا الحمد والثناء يا ذا الفضل والبهاء يا ذا المجد والثناء يا ذا العهد والوفاء يا ذا العفو والرضا يا ذا المن والعفو يا ذا العهد والباطن يا ذا الجود والسخاء يا ذا الآلاء والنعمة يا ذا الأرض والسماء سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب وأسألك باسمك يا من يا من يا بر يا رب يا صل يا سلي يا واسع يا سلي يا شفيع يا مشفع سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب وأسألك باسمك يا سميع كل مسلم يا خالق كل مخلوق يا رب كل مرجو يا من لا كل مملوك يا كاشف كرب كل مكروه يا رحمن كل مرحم يا نصر كل مظلوم يا ستر كل معلوم يا مؤنس كل واحد يا ملجأ كل مطلوب سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب يا رجائي يا مصيبتي يا عمدتي يا ستتي يا مونسي يا وقتي يا صوني يا وقتي يا ولي يا نعمتي يا كافي يا جبري يا اقترار يا مجاهد يا قرار يا مغيث يا جنفجاي يا حافظ ما قبل يا جبري يا تصدق يا سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب يا علم الغيب يا غفر الغرب يا شفيع العيوب يا كافي الغرب يا منور الغرب يا طبيب الغرب يا مقدرهم سبحانك اللهم لا إله إلا أنت الغفور لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين خلصنا من النار يا رب وأسألك بأسمائك يا جليل يا جميل يا كبير يا عزيز يا لطيف يا مالك يا جليل يا مريد يا نصير يا معين سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب يا جديد المتحير يا غيث يا صليب الصالحين يا أمان قيد يا عمل المؤمن يا رحمن الصالح يا مجيب المستجير يا مجيب العاصف سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب يا تنفيذ الإحسان يا دخل والكلام يا بالمن والعمل يا ذا الكل يا سبحان يا الحكمة والبيان يا ذا الرحمة والسلام يا ذا الحجة والبرهان يا ذا العظمة والسلطان يا ذا العظيم والغفران سبحانك لا إله إلا أنت الغفور خلصنا من النار يا رب يا من هو كل شيء يا من هو خلق كل شيء يا من هو على كل شيء يا من هو قبل كل شيء يا من هو فوق كل شيء يا من هو أول كل شيء يا من هو آخر كل شيء يا من هو عليم بكل شيء يا من هو قادر على كل شيء يا من هو يبقى ويفنى كل شيء سبحانك لا إله إلا أنت الغفور
الغوث خلصنا من النار يا رب وأسألك بأسمائك يا مؤمن يا مهيمن يا منتظر يا عزيز يا جبار يا متقبل يا حميد يا مجيد يا مقدم يا مؤخر سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في ملكه غني يا من هو على من عفا عنه يا من هو في حزنه غريبا يا من هو في مقيمته سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من يرجع إلى فضل يا من لا يخاف إلا عدو يا من لا يسعى إلا عفو يا من لا ينظر إلا بره يا من لا يدوم إلا ملكه يا من لا سلطان إلا سلطان يا من يمسك رحمته كل شيء يا من أحب كل شيء علما يا من لا يسقط كل شيء هو السميع البصير يا من لا توفيق إلا عنده سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا فضل يا رسول الله يا رب يا رب يا خلق يا سلطان يا مؤتي العهد يا يسر يا فتح يا رب العالمين سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب صل باسمك يا وكيل يا قوي يا غني يا مالي يا وزكي يا علي يا جربي يا بري يا مطيع يا خفي سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من قدر الجليل وستر قبيح يا من لا آخر بالجريمة ولا يهتك بدرا يا من أبي يا حدث الذنب يا عاصم الذنب يا والسي يا باسل اليدين بالرحمة يا صادق كل نجم لك سلطان ويا منتهى كل شك واسمك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب واسألك باسمك يا كريم صفي يا بمن يا بالخير يا بالفضل يا بالكفر يا بالفضل يا بالدور يا بالملك يا بالحق لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا سيدنا نجم لا يأتيك نجم يا حاكم لا يرام يا كريم لا يعزل يا غني يا كريم لا يجوز يا كريم لا يفنى يا عالم لا يجلس يا سيدنا لا يتعم يا عبد لا يشاف اسمك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب واسألك باسمك يا مصلي يا مكبر يا مسكر يا ستار يا غفار يا قهر يا جبار يا مجيد لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا فخر من لا فخر له يا عز من لا عز له يا مؤمن من لا مؤمن له يا أنس من لا أنس له يا أمان من لا يا أمان من لا أمان له سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب وأسألك باسمك يا كريم يا داعي يا علي يا رحيم يا حاكم يا عاصم يا قوي يا بصير سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا رحمة المسيح يا ذا النعمة السريرة يا ذا السنة السريرة يا ذا الحكمة الفريضة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الكرامة الدولة يا ذا الصدق العالية يا ذا القوة المتينة يا ذا العزة العظمى المانية أسألك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من خطيئة يا كفر البرية يا ذا السماوات يا ذا الظلمات يا رحمن العبرات يا ذا العرب يا من البركات يا من العريض يا من الحدث يا من حي السجاد يا ذا الجد العقب يا من أقل ما أشكلك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا عاصم مستعصم يا رحمن الصالحون يا عطاء المستغفر يا حافظ السابق قوله يا نسم مستغفره يا مقيم من استغفره يا مخرج من استغفره يا مبيت من نفسه يا سبب من استغفره سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب وأسألك باسمك يا وحد يا مجيد يا أحد يا قدير يا شهيد يا رشيد يا باعث يا ولد سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا أعظم من كل عليم يا أعظم من كل جارم يا أرحم من كل رحيم يا أكبر من كل كبير يا أكبر من كل لطيف يا عدل من كل جليل يا عظيم من كل يسير سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو في أحد وفي يا من هو في عزيز يا من هو في عون قريب يا من هو في كل يائكم يا من هو في عزيز عليكم يا مجيد يا من هو في مثل حميد سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من هو كل شيء موجود به يا من هو كل شيء منيب إليه يا من هو كل شيء شبه بحمده يا من هو كل شيء حليم إلى وجهه يا من هو كل شيء مدير بحمده سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا كافي يا وفي يا خير يا معافي يا مجيد يا عبد المضر يا قاضي هادي يا ربي يا علي يا وفي سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من لا نصر إلا منه يا من لا يعبد إلا إياه يا من لا يشتمل إلا به وإياه يا من لا حول ولا قوة إلا به سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير الراحمين يا نصر المظلومين يا خير المنصورين يا خير الناصرين يا خير المقصودين يا خير الشاكرين يا خير الغافرين سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من خلق الصلاة يا من قدر القهر يا من يأتي الكلمة يا من يسمع النجوى يا من يمد الغرب يا من يلقي الهلك يا من يسمع المرض يا من حدث وأبكى يا من أمر وأحيا يا من أضل وأخزى سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب سبحانك اسمك يا قادر يا ساتر يا قائم يا كريم يا قادر يا قادر يا قادر يا جبر يا ذاكر يا ناصر سبحانك لا إله إلا أنت الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق أجله يا من في قدره يا من في قبور قدره يا من في جمال قدره يا من في الحساب هيبته يا من في ميزان عدله يا من في الجهاد نيل سبحانك لا إله إلا أنت الغوث
خلصنا من النار يا رب يا من به يخرج الخيط يا من به يغفر الملك يا من به يرفع الزايد يا من به يوم القيامة الخيط يا من به يسعى المخيط يا من به يفتح المخيط يا من عنده دور الدواطل يا من به يسفر المغفر سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب يا عبد كل قريب يا عبد كل حبيب يا عبد كل عظيم يا عبد كل عظيم يا عزم كل عام كل عزيز يا من كل جميل يا زمن كل غني يا من كل غني يا بدن كل جميل سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب سبحانك يا اسمك يا حسيب يا قريب يا قريب يا حبيب يا مجيب يا خبير يا باسل يا مدر يا قادر يا رب سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب يا غيب غير مغفور يا تعالى كل منصور يا قلب غير مغفور يا من غير مغفور يا قلب غير مغفور يا حبيب غير مغفور يا رب غير منصور يا شهيد غير مشهود يا قريب غير بعيد سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا نور النور يا نور النور يا من لا يشرب سجود سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب يا من ابو بكر يا من كان مشاركا يا من كتب كاتبا يا من لا يكتب يا من قول الحق يا من ابو سبت يا من قبل عبد يا من عبد العقيل يا من اسمه عليم يا من قرن عليم سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب واسالك باسمائك يا مبارك يا مخاطب يا مقابل يا مناول يا مساير يا مدلل يا مجلل سبحانك لا اله الا انت الرسول الرسول الغوص خلصنا من النار يا رب يا من يخلق ولا يخلق ولا يا من يهدي ولا يهدى يا من يدعم ولا يدعم يا من يحيي ولا يميت يا من يجير ولا يجار عليه يا من يقضي ولا يموت عليه يا من يصلي ولا يصلي يا من يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحانك لا اله الا انت الغوث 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 خلصنا من النار يا رب يا من الحسيب يا من الوكيل يا من المعين يا من الرقيب يا من المجيب سبحانك لا اله الا انت الغوث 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 خلصنا من النار يا رب يا سر العارفين يا رب المؤمنين يا رحمن المساكين يا رجاء المدركين يا مغفرا كل مكروب يا مقدر من المهمومين والمهمومين المقصورين سبحانك لا اله الا انت الغوث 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 خلصنا من النار يا رب سبحانك باسمك يا ربنا والهنا وسيدنا مولانا يا نصرنا يا خبيرنا يا قائدنا يا دليلنا يا وكيلنا يا حسيبنا سبحانك لا اله الا انت الغوث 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 خلصنا من النار يا رب يا رب جنة والنار يا رب الجنة والآخرة يا رب سبحانك والقدر يا رب سبحانك والقدر يا رب الخروج والسمر يا رب الجهل والهدي يا رب الأعلى والنصر يا رب السلام والأمطار سبحانك لا اله الا انت الغوث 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 خلصنا من النار يا من نفذ حكمه في كل شيء يا من بلغ قدره الى كل شيء يا من لا تخزي الكريم عنه يا من لا تبلغ الخلق شكره يا من لا تدرك الأوهام حاجله يا من طلب أوهام كله يا من تغضب والكبرياء يا ذا الجلال والإكرام والعفاء يا ذا الحيبة والجلال والسلطان يا من ظهر في الحجر والباطشنا ذلك يا من الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا كافي مستغفره يا هادي مستغفره يا رب مسترعاه يا شاكر مستشفاه يا مولي مستغناه يا مطيع من استغفاه يا قد مستشهد ويا قد مستقبل من لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب واسمك اسمك يا عون يا كل يا غير يا بدر يا فضل يا رب يا بارك سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا من خلق الليل والنهار يا من خلق الظلمات والنور يا من جعل الجبال والخرج يا من خلق الشمس والقمر والنجوم يا من قدر الخير والشر يا من خلق الموت والحياه يا من يعرف القدير يا من له الخلق والعمل يا من لا يتخذ الولد ولم يكن له شريك في الملك سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا من يعمل المريد يا من يعمل ذريه الضمير يا من يعمل عمل جنسيه يا من اسمه عميل الواهب يا من يعمل تعاون توجيه يا من يبيع عبد المسلمين يا من يعمل شرط المساكين يا من يبيع عبد عن قلوب العارفه سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا جل من يا رب يا رب السماء يا رب السماء يا رب البلاء يا رب مثلا يا كسر وفاء يا سر الحسن يا رب من يشاء سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب واسالك باسمك يا جبار يا بخار يا بحر يا رزاق يا عليم يا عليم سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا من خلق فصلني يا من رزقني وربني يا من اعطاني واسقاني يا من ربني وعادني ويا من عصمني وغفرني يا من حفظني وغلاني يا من افضلني وهدني يا من اخبرني واخبرني يا من يريدني ثم يحييني يا من انشاني واواني اسمك لا اله الا انت الرسول الرسول خلصنا من النار يا رب يا من يحول بين المرء وقلبه يا من يحول بينه ولا يزول يا من يفتح حق كلمته يا من يقبل قول عن البني يا من تنقل الشفاعه عنده الا بيده يا من للسماء والارض وما يا من جميل يا من تسلم العبد من مخافته يا من يشبه الرب في حمل والمنجات من خيال فاتح يا من هو عن لمن ضل عن سبيله وهو عن من اهتدى يا من تهتدي حديث رب يدي رحمته يا من دل كل شيء عن سبيل سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا من جعل الارض في هذا يا من جعل الجبال عطاء يا من جعل الشمس والجو يا من جعل القمر منيرا يا من جعل الليل لباسا يا من جعل النهار معاشا يا من جعل النوم سباتا يا من جعل جهنم الكافرين من سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب صل يا اسماءك يا سميع يا رفيع يا منير يا كبير يا حكيم يا قدير يا رب يا قادر يا متقدر سبحانك لا اله الا انت الرسول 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 خلصنا من النار يا رب يا حي قبل كل حي يا حي قبل كل حي يا حي لا يشبه حي يا حي لا يشبه شيء يا حي لا ليس
كمثل حي يا حي لا يشارك حي يا حي يميت الموتى يا حي لا يختل يا حي يا حي يميت كل حي يا حي يا رسول كل حي يا حي لا يموت ابدا يا حي يا قدير لا تاخذ سنه ولا نعوذ من لا اله الا انت الغفور الغفور خلصنا من النار يا رب يا من يحب التوبه يا من يحب التطهير يا من يحب المحسن يا من يحب المهدي يا من يحب العامل يا من هو عنه في شهره يا من هو رب العالمين يا من هو عنه في المهدي يا من هو حفظ الخلق يا من هو الخدير يا من هو يحفظ الرزق يا من هو من يوم الدين يا من هو رجاء الراكين سبحان لا اله الا انت الرسول الرسول وصلنا من النار يا رب يا من بشرف الداخل يا من شكره وقدر شاكر يا من حمده وعز الحمد يا من عطاه ووعده هدى الدعاء يا من باب المغفرة من قريب يا من سبيله واجه القصد يا من عايد برهان للناظر يا من كتابه بذكر من تاجر يا من رزقه للمؤمنين والعاصر من يا رحمته قريب من المسلمين سبحان لا اله الا انت الرسول وصلنا من النار يا رب يا من تبارك اسمه يا من هو تعبته يا من لا اله غيره يا من تبارك اسمه يا من يدوم بقاه يا من العظمه بلاه يا من الكبرياء رداه يا من لا غير بقدرته يا من لا نهايه لرحمته يا من معطي كسر الخير سبحان لا اله الا انت الرسول وصلنا من النار يا رب وسجد اسمك يا مبين يا متين يا مهيمن يا شهيد قوي يا فرد يا صمد يا ممكن يا مجيد يا ذا العظيم يا ذا القوم السديد يا ذا المعد المعين يا من هو ولي النصير يا فعل ما يريد يا من هو على كل شيء قدير يا من لا سبيل الا بسم الله لا اله الا انت الرسول وصلنا من النار يا رب يا من لا شريك له ولا وزير له ولا نظير له يا من هو في حوائج عباده خبير يا خلق الشمس والقمر المريد يا مغني عن باس الفقر يا رب القدر صغير يا كبر العبد والكسر يا عشنا الخير قائد المستكبر يا من هو في العباد خبير بشير قائد يا قائد كل جبار عليه يا من هو على كل شيء قدير سبحان لا اله الا الله رسول الله خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والنعم يا ذا الفضل والكرم يا ذا الباسل والندم يا ذا الخالق والعوف والكرم يا فارح نسب يا كسر البل يا كسر الدر والعالم يا المصر والهمم يا رب البيت والحرم يا خلق الاشياء من العالم سبحان لا اله الا انت الرسول الله خلصنا من النار يا رب واسالك باسمك يا فعال لما يريد يا قدر قولي يا قادر يا غالب يا قادر يا خالق يا بارئ يا عدل سبحان لا اله الا انت الرسول الله خلصنا من النار يا رب واسالك باسمك يا خطي يا وكر يا حي يا صمد يا عزيز يا عجل يا بر يا بر يا سمد سبحان لا اله الا انت الرسول الله خلصنا من النار يا رب يا من له المثل على يا من له العاقبه والاولى يا من له الجنه المأوى يا من له الايه الكبرى يا من له صفاته يا من له الاسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له العدل والرضا لا اله الا انت الرسول الله خلصنا من النار يا رب واسالك باسمك يا عفو يا غفور يا صبور يا قدوس يا قدير يا عدو يا ودود يا عفو يا شكور يا مستجاب لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا من في السماء عظمته يا من في الارض اعينه يا من في كل شيء نظره يا من في البر عجيبه يا من في الجبال خزائنه يا من يبدا الخلق ثم يعيده يا من اليه يرجو الامر كله يا من احسن كل شيء خلقه يا من اظهر في كل شيء وقفه يا من يعرف الخلق قدرته لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا حبيب من لا حبيب له يا شفيع من لا شفيع له يا مغيث من لا مغيث له يا صاحب من لا صاحب له يا دليل من لا دليل له يا قائد من لا قائد له يا رحمن من لا راحم له يا هادي من لا هادي له سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا معرف من عرفه يا معبود لمن عبده يا مشكور لمن شكره يا ذر لمن ذكره يا محمود لمن حمده يا موجود لمن جلبه يا موصوف لمن وسوى شكره يا محبوب لمن احبه يا مرغوب لمن رغبه يا مريد لمن ارضه يا محكم لمن قصد سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا من لا ملك الا ملكه يا من لا تحصي عباده صنعه يا من لا تصف صنعه شكره يا من لا تدرك الابصار كماله يا من لا تنال الافكار جماله يا من لا تلحق الاوهام صفاته يا من ظهر في كل شيء عينه يا من لا اضاع الا اعطاه سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا من لا يسغله سمع عن سمع يا من لم يمنعه فضل عن فضل يا من لا يلهي قول عن قول يا من لا يخدمه شيء عن شيء سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا من لا يعبد غيبه يا من لا يعلم الغيب الا هو يا من لا يعلم الخلق الا هو يا من لا يغفر الذنب الا هو سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا نعم المعرف يا نعم المعبود يا نعم المرجو يا نعم المشكور يا نعم الموهوب يا نعم العمد سبحان لا اله الا انت الرسول خلصنا من النار يا رب يا من بيده الخير والشر يا من له الخلق والامر يا من يستعلي عنده سره والجهر يا من بيده النفع والضر يا من هو اللطيف الخبير يا من هو العلي الكبير
والآخر يا من هو الشميع البصير يا من هو على كل شيء قدير سبحانك لا إله إلا أنت الغفور الغوث خلصنا من النار يا رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين آمين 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 وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الفاتحة.